بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نبداو نديرو ان رابيل ديال الفيزيك نوكليير. دونك غادي يكون رابيل نحاولو نزادو شويه باش ان شاء الله نكملو دغيا هاد الكور هذا باش نقدروا نبداو لي زيك. دونك حنايا غادي كنهضروا على الفيزياء النوويه، c'est-à-dire la physique nucléaire. On s'intéresse le noyau. Premièrement, خصنا نعرفوا le noyau من ماذا يتكون. Donc la composition du noyau. Donc un noyau, le symbole ديالو هو هذا XAZ. يتكون من بروتونات ونيوترونات. Donc la composition des noyaux de protons et de neutrons. عدد البروتونات هو Z, le nombre de protons c'est Z. عدد النويات كيتسمى le nombre du nucléon هو A. ملي كتقول نويه c'est-à-dire بروتونات ونيوترونات. Donc البروتونات والنيوترونات نقدروا نسميوهم نويات. دونك عدد النويات يعني هو عدد البروتونات زائد عدد النيوترونات. دونك عدد النيوترونات كنرمزولو ب N لو نومبر دو نوترون، دونك هو A موان Z. هذا بالنسبة لمكونات النواه. دونك هنا ملي كنمشيو للنوايو في لا ناتور كنقدروا نلقاو دو جونغ دو نوايو. كاين دي نوايو كي سون ستابل و دي نوايو كي سون انستابل. دونك هاد لا ستابيليتي و لانستابيليتي دا نوايو منين جات؟ دونك هنايا كيف كنعرفو، دونك غادي نهضر واحد شويه هنا. كيف كنعرفو بلي النوايو كيتكون بروتونات و نيوترونات. البروتونات الشحنه ديالها موجبه، النيوترونات بدون شحنه. يعني الى على حساب الانتراكسيون الكترومغنيتيك اللي كنعرفو، يعني التاثيرات البينيه الكهرومغناطيسيه حيت كنعرفو حنايا بلي ان شحنه موجبه مع شحنه موجبه كيوقع بيناتهم تنافر. دونك دو شارج دو ميم سيني كيوقع بيناتهم ريبولسيون. دونك c'est-à-dire un plus مع un plus دي بروتون مع un بروتون في وسط النوايو نورمالمون كتوقع بيناتهم ريبولسيون. دونك هذه نتيجه التأثيرات البينيه الكهرومغناطيسيه، دونك الانتراكسيون الكترومغنيتيك. مي كنلقاو بلي انه مالغري كو عندك ان بلوس مع ان بلوس هاد لي بروتون ما تنافروش، يعني يبقاو مجموعين في وسط النوايو. دونك كومون نيكسبليك سولا؟ كيفاش غادي نفسرو هادشي؟ غادي نفسروه كون ان هناك واحد تأثيرات بينيه اللي كيتسموا التأثيرات البينيه القويه، دونك انتراكسيون فورت. دونك هنا غنشوفو جوست اون سيمولاسيون في السال غيا. دونك لا ماتيير فورمي دو ميسكل انتيتي هما لي اتوم بيان سور شي كنعرفو. L'atome, chaque atome est constitué d'un noyau autour duquel tournent très rapidement des électrons. هذا le modèle مثلا de Bohr اللي كنهضروا عليه. Donc un noyau كيدوروا عليه des électrons. Donc هذا l'atome. Donc le noyau est constitué de types de particules, les protons et les neutrons. Donc عندك des protons et des neutrons. Bien sûr ما نهضروش على les protons حتى هما de quoi ils se constituent, les quarks up, les quarks down. Donc هادشي ما غندخلوش فيه حنايا في لي ديتاي. Donc les neutrons et les protons sont collés les uns aux autres grâce à une force de cohésion appelée interaction nucléaire ولا كتسمى interaction forte. يعني هنايا هاد لي بروتون لي نوترون هاد لي بلوس سورتو لي بلوس هما اللي عندهم شارج بوزيتيف نورمالمون كتوقع بيناتهم ريبولسيون، ولكن هما مجموعين في وسط النوايو. شكون اللي خلاهم يكونوا مجموعين؟ هي واحد لا فورس ولا واحد الانتراكسيون اللي كتسمى interaction nucléaire ولا interaction forte qui est généralement suffisante pour les maintenir ensemble. On dit alors que le noyau est stable. Normalement, il est quand le noyau, il est quand l'énergie l'interaction nucléaire suffisante pour les maintenir ensemble, يعني تخليهم داخل en stabilité, كتسمى le noyau stable. Sinon, certains noyaux contiennent trop de particules ou renferment trop d'énergie, de sorte que la force de cohésion n'est plus suffisante pour maintenir les protons et les neutrons ensemble. Les noyaux sont instables. يعني هاد النواه الغير مستقره شنو هما دوك النواه اللي ديك الانتراكسيون نوكليير اللي جامعه دوك لي بروتون لي نوترون في وسط النوايو غير كافيه انسوفيسونت باش تخليهم اون ستابيليتي. دونك كيكون لو نوايو كي داير انستابل. دونك ان نوايو انستابل شنو هو؟ سي كو هذيك الانرجي اللي جامعه لي بروتون لي نوترون او سان دو نوايو، l'énergie اللي جامعه لي بروتون لي نوترون او سان دو نوايو insuffisante pour les maintenir ensemble au sein du noyau. Donc كتخلي هذا النوايو instable. Donc هاد l'instabilité جات من ناياش؟ جات من هاد l'insuffisance ديال هاد لا فورس ولا هاد l'interaction nucléaire
باش تخلي لي بروتون لي نوترون ستابل في وسط النويو. دونك هنايا كنهضروا على انويو لي نويو انستابل وهما اللي كتار بيان سور في لا ناتور. دونك لا ناتور لو نومبر دو نويو انستابل هو اللي كتير. دونك هاد لي نويو انستابل شنو غادي يبغيو يديروا؟ حتى حاجه في لا ناتور ما كتبغي تكون انستابل. دونك يشيرش لور ستابيليتي. دونك un noyau instable finit par libérer son trop plein d'énergie en émettant des rayonnements. C'est le phénomène de désintégration que l'on appelle radioactivité. Donc, les rayonnements soit sous forme de particules, soit sous forme d'une onde électromagnétique. Donc, les cata'arfo, bien sûr, cata'arfo, qui ont 3 genres d'intégration, alpha, bêta, gamma. Donc, les gars, alpha. Désintégration alpha. Désintégration alpha, c'est-à-dire, le noyau, il émet 2 protons, 2 neutrons, il caractérise هاد لا ديزانتيغراسيون الفا، يعني هاد التناقص اشعاعي الفا كيميز النواه الثقيله لي نوايو لوغ. دونك هاد النواه الثقيله هما اللي غالبا كيديروا ديزانتيغراسيون الفا. دونك بالنسبه للبيتا، بيتا عندنا 2 جون، كاين بيتا بلس و بيتا موان. بيتا بلس بيتا موان. دونك هنايا ملي كتهضر على بيتا بلس، دونك هنايا من نهضروا على بيتا بلس، دونك هو سي اون ترانسفورماسيون au sein du noyau, داخل في النويو, dans lequel un proton se transforme en neutron. Donc, هاد la transformation ديال proton en neutron خصنا نعرفوا les composantes نتاع les protons نتاع النيوترون باش نقدروا نهضروا عليها. المهم حنايا غير هاد la transformation ديال un proton en un neutron كيفاش كتبان par l'émission d'une particule اللي هي كتشبه الالكترون juste في la charge اللي différente كتسمى positron. La charge dialo plus, alors dialo bêta plus ou la E 0 plus 1. Donc, nous, bêta moins, c'est l'inverse. L'inverse, c'est-à-dire la transformation d'un neutron en proton au sein du noyau. La transformation se manifeste par l'émission d'un électron. يعني هذا ملي كيتحول نوترون إلى بروتون، هذا الشيء سميتو كنلاحظوا فيه انبعاث واحد الإلكترون كيخرج من النواة بيان سور. هذا الالكترون اللي هو E0-1. دونك هذا بيتا بلس بيتا موان. دونك بالنسبه للغاما، هذا اشعاع غاما غالبا سوفون دونك الى كومباني لي سميتو لا راديوكتيفيتي الفا اي بيتا. سيتادير مثلا عندك نواه نويو اللي هو انستابل، يعني النواه غير مستقره، كدير نشاط اشعاعي الفا، دونك كتعطيك نواه متولده اكثر استقرارا، ولكن هذيك النواه المتولده اللي هي اكثر استقرارا كتكون عندها واحد الطاقه زايده. هاد الطاقه كتخرجها على شكل طاقه كهرومغناطيسيه دي فوتون كتسمى غاما. دونك هاد غاما هي عباره عن طاقه كهرومغناطيسيه ولا ما يسمى بفوتون. دونك شنو قلنا هنايا؟ قلنا باللي انويو انستابل باغ اكزومبل كيدير اون ديزانتيغراسيون الفا او بيتا. Donc le noyau fils produit Y كيكون في واحد l'état excité, dans un état excité في حالة إثارة كيتسمى. Donc il émet donc هذيك الإثارة ديالو ديك l'excitation ديالو وشنو كيدير؟ كيليبيري واحد الإنرجي اللي كتسمى إنرجي إلكترومagnétique sous forme de سميتو دونك دي فوتون بيان سور. دونك اللي هي دي فوتون كتسمى rayonnement gamma. دونك هذا بالنسبة سميتو لو نويو انستابل et les noyaux stables. Donc, un noyau instable, من جات l'instabilité ديالو s'il vous plaît، من هاد النواة الغير مستقرة، من جات هاد عدم الاستقرار، كون أن بروتونات في وسط النواة اللي عندهم شحنة موجبة كتوقع بيناتهم ريبولسيون. دونك ريبولسيون يعني تنافر، ولكن ما غاديش يتنافروا علاش كاينة شي حاجة جمعاهم. هذيك الحاجة اللي جمعاهم كتسمى انتراكسيون نوكليير. هذيك لا فورس اللي جمعاهم كتسمى انتراكسيون فورت ولا انتراكسيون نوكليير. Donc, il جمع les protons et les neutrons في وسط النوايو. إلا كانت suffisante pour les maintenir ensemble en stabilité au sein du noyau، إلا كانت كافية باش تخلي هاد البروتونات والنيوترونات في حالة استقرار في وسط النواة، كنقولوا بلي أن هاد النواة مستقرة. كانت غير كافية، يعني هذيك القوة ما قادراش أنها تجمع لي بروتون لي نيوترون تخليهم في حالة استقرار، كتسمى نواة غير مستقرة. دونك هذه هي لي ديفينيسيون ديال ان نويو ستابل و ان نويو انستابل. وبيان سور هاد لو نويو انستابل كيبغي يولي بلو ستابل وكيدير انشطه اشعاعيه، كيدير ديزانتيغراسيون نوكليير اللي هما الفا ولا بيتا بلس ولا بيتا موان. هادشي اللي هضرنا عليه. دونك
لي نوايو ستابل كتسمى نواة مستقرة، غير مستقرة انستابل اللي هي مشعة. دونك النواة الغير مستقرة هي نواة مشعة، دونك سي ان نوايو راديو اكتيف. دونك التناقص الاشعاعي سي لا راديو اكتيفيتي، دونك التعريف ديالو دونك تفتت نووي طبيعي تلقائي غير مرتقب في الزمن، سيتي غالياتوار مكنعرفوش فوقاش يوقع. نواة اصلية غير مستقرة، دونك لو نوايو إلا بغينا ندير نوايو بير اللي يعطي نواة أكثر استقرارا، دونك ان نوايو بلو ستابل، نوايو فيس مع بعض دقائق أو ساعات. لا راديو اكتيفيتي لا ترانسفورماسيون سبونتاني aléatoire d'un noyau atomique instable en un autre plus stable avec émission de particules. دونك هنايا لي انتغراسيون اللي خصنا نعرفو، لي ديزانتغراسيون اللي خصنا نعرفو بلوتو هما الأنشطة إشعاعية. دونك ألفا هو نواة الهيليوم He42 2 بروتون 2 نوترون، هذا هو الهيليوم. دونك ان نوايو بير نواة أصلية إكس أ زد تعطينا إيكغيك أ بريم زد بريم بلس He42. دونك لا لوا تسودي، لي لوا تسودي دو كونسيرفاسيون شنو كتقول؟ كتقول لك بلي سميتو خص تكون عندنا اون كونسيرفاسيون ديال لو نومبر دو بروتون، كونسيرفاسيون ديال لو نومبر دو نيوكليون، يعني انحفاظ عدد الشحنة يعني عدد البروتونات، وانحفاظ عدد النويات، يعني زد بريم بلس 2 إيكالا زد أ بريم بلس 4 إيكالا أ. دونك هذا قانون سودي. بيتا موان ان الكترون هي او 0 موان 1، دونك اكس ا زد تعطينا إيكغيك أ بريم زد بريم بلس او 0 موان 1 اللي هو ان الكترون. دونك شنو هو هاد بيتا موان؟ دونك هو ان نوترون يسو ترانسفورم اون بروتون يعطينا ان الكترون اللي هو او 0 موان 1. دونك هادي عندها ليكسبليكاسيون ديالها، مي ا سو نيفو لا دو بكالوريا ما غاديش نهضرو عليها، سنكونو نعرفو حوايج اخرين. دونك اكس ا زد تعطينا دونك بوزيترون اللي هو بيتا بلس اللي هو او 0 موان 1، اكس ا زد كيعطينا إيكغيك أ بريم زد بريم بلس او 0 بلس 1. دونك هذا سي ان الكترون. Donc un proton, il se transforme en neutron et cela se manifeste par l'émission d'un positron qui est E0 plus 1. Donc la loi de Soudi, راكو تعرفوها كاملين، Z' plus 1 égale à Z. ديال la loi de Soudi, A' plus 0 égale à A. Donc les deux lois de Soudi de conservation. Pour سميتو la désintégration gamma, donc rayonnement gamma، شنو عندك un noyau excité نواة مثارة Y à Z، وهاد l'excitation يعني هاد الإثارة ديالها كنرمزو لها بإيطوال، كنديرو لها واحد إيطوال. Il nous donne Y à Z, donc le même noyau, mais il a perdu une énergie sous forme de rayonnement gamma. Donc, هنايا هضرنا على نقولو 3 types de désintégration alpha, bêta, gamma. Donc, هنايا كاين on peut parler d'une famille radioactive، ما معنى une famille radioactive؟ c'est-à-dire مثلا عندك un noyau pair اللي هو سميتو اللي هو ان نوايو راديو اكتيف، يعني ان نوايو انستابل، نواة غير مستقره، نواة مشعه اللي كتفتت. ملي كتفتت مثلا كدير ديزانتيغراسيون الفا باغ اكزومبل، كتعطيك ان نوايو اللي هو بلو ستابل ولكن حتى هو راديو اكتيف، يعني كتعطيك نواة اكثر استقرارا، ولكن حتى هي هذيك النواة المتولده حتى هي نواة مشعه. شنو غادي دير هذه النواة حتى هي براسها حتى هي غتولي تفتت وتعطيك نواة اخرى اكثر استقرارا من الزوجه، وتقدر حتى هي تكون مشعه، وتبقاو يتفتوا هادو كامل تنوصلوا للنواة الاخرى اللي هي نواة مستقره ولا نويضه مستقره، دونك ان نوايو ستابل. دونك هاد لونسومبل دو نوايو من النوايو الاول اللي هو انستابل حتى لو نوايو الاخر زدنا على مجموعه نتاع لي نوايو، دونك زدنا على مجموعه نتاع لي نوايو. هاد لو نومبر هاد لو نومبر دو نوايو ولا هاد لو جونغ دو نوايو كيتسمى فصيله مشعه ولا اون فامي راديو اكتيف. دونك هي مجموع النويضات الناتجه عن تفتت نويضه اصليه بعد سلسله من تفتتات متتاليه للحصول على نواه مستقره. يعني عندك النواه الاولى غير مستقره تعطيك كتفتت دير الفا مثلا، تعطيك نواه اخرى اللي هي اكثر استقرارا ولكن غير مستقره، هذيك دير بيتا مثلا موان عاود اللي خرجت حتى هي تكون غير مستقره، دونك انستابل دير عاود هي الفا، ويبقاو هكا تنوصلوا للاخرى اللي ما كديرش. مثلا انا درت ان اكزومبل اليورانيوم 238 كيدير 8، دونك هو كيعطيك واحد النواه اخرى، وهذيك النواه اخرى كدير ديزانتيغاسيون تعطيك نواه اخرى. دونك كيدير دونك باش نوصلوا اليورانيوم اللي هو غير مستقر الاخر نواه اللي هي نواه مستقره البلوم 206 كنديروا 8 تاع لي ديزانتيغراسيون الفا و6 تاع لي ديزانتيغراسيون بيتا مو. دونك هاد لونسومبل دو نوايو من اليورانيوم حتى البلوم، من اليورانيوم عطانا مثلا الثريتيوم، عطانا الرادون، عطانا كذا، تنوصل للبلوم هذا هاد لو نومبر دو نوايو كيتسمى فصيله مشعه، دونك اون فامي راديو اكتيف. راديو اكتيف
دونك من بعد ما عرفنا النواة الغير مستقرة يعني نوايو انستابل، وهضرنا على لي تيب دو ديزانتيغراسيون اللي يقدروا يديروا هاد لي نوايو كي سون انستابل. غادي نمشيو نديرو واحد ليتود دونك كونتيتاتيف الا بغينا نقولو، حيت دابا ما غاديش نبقاو نهضروا على ان نوايو واحد، مي غادي نهضروا على ان ايشونتيون راديو اكتيف ولا عينه مشعه. دونك ملي كتسمع عينه مشعه ولا ان ايشونتيون راديو اكتيف سيتادير مجموعه من النويدات الغير مستقره. دونك ما غتبقاش تدرس غير نواه وحده، غتبقى تدرس مجموعه. دونك ان ايشونتيون سيتادير ان انسومبل دو نويو راديو اكتيف لا دو نوكلييد اللي هو راديو اكتيف. دونك هنا اون موديليز مثلا ملي كيقول لك اودي راه عندنا واحد العينه مشعه، حاول دير نتايا واحد الشكاره ودير فيها دي نوايو، سميهم دي نوايو راديو اكتيف اكس ولا يورانيوم ولا شي حاجه على حسب شنو عطاوك. دونك هاد لو نوايو راديو اكتيف انا باش نعرف لو نومبر دو نوايو اللي عندي هنايا نقدر نستعمل دو غولاسيون. كنعرف بلي لا كونتيتي دو ماتيير ديال ليشونتيون اللي عندي هنايا، لا كونتيتي دو ماتيير دو ليشونتيون اللي عندي ايكال لو نومبر دو نوايو اللي كاين في هاد ليشونتيون ديفيزي بار ان ا. ان ا هو لو نومبر دافوغادرو كي ديغال لا ماس دو ليشونتيون على لا ماس مولير بيان سور ديال ليليمون اكس ديال هاد ليليمون اكس اللي عندك. دونك دابخي هاد لا ريلاسيون جو بو ديتيرميني لو نومبر دو نوايو ان ايكال لا ماس دو ليشونتيون فوا ان ا سور لا ماس مولير. Sinon, on dit une deuxième relation, c'est que la masse de l'échantillon كاملة كتساوي le nombre de noyaux اللي عندي fois la masse d'un seul élément X. يعني كتلة نواة واحدة إلا ضربتها في العدد ديالهم كاملين ديال هاد النويدات اللي عندي كاع هاد النواة اللي عندي كيعطيني الكتلة نتاع هاد العينة. دونك la masse de l'échantillon égale le nombre fois لا ماس دان سو نوايو يعني نواة واحدة. دونك ان كتساوي كتلة العينة كاملة مقسومة على كتلة نواة واحدة. دونك عندنا دو غولاسيون. دونك هنايا عندك انت ان ايشونتيون راديو اكتيف. هاد ليشونتيون راديو اكتيف كيدير ان ديزانتيغراسيون، يقدر يدير الفا بيتا بلوس، المهم حنا ما يهمناش، حنا نفترضوا باللي كيدير واحد لا ديزانتيغراسيون ما كنعرفوش فوقاش، ما كنعرفوش شحال. دونك كي غادي نديرو نحسبوا هاد لو نومبر دو نوايو اللي كيديزانتيغرا ولا اللي كيبقى اللي ما بقى مازال ما ديزانتيغرا، يعني اللي بقى عدد النويدات المتبقيه يعني غير متفتته، وكنديرو نعرفوا عدد النويدات اللي تفتت. دونك هذا هو لو بوت ديالنا. دونك هنايا غادي نهضروا على واحد لا لوا، ولكن هاد لا لوا سي اون لوا بروبابيليست يعني قانون اللي هو احصائي، سيتادير كنديرو probabilité احتمالات. دونك باش تكونوا عارفين بلي هاد لوا ما كتعطيكش دي فالور، يعني انت كتقول بلي هاد لا ديزانتيغراسيون سي اون ديزانتيغراسيون الياتوار غير مرتقب ما كتعرفش فوقاش دار وانت كتحسب شحال باقي. دونك هنا كاينه اون كونتراديكسيون. لا كنديروا واحد القانون احصائي سي اون لوا بروبابيليست اللي غادي نحسبوا بها النومبر دو نوايو اللي باقي، مي اون في دي بروبابيليتي بيان سور كو دي بروبابيليتي، يعني كنديروا واحد فيزيك ستاتيستيك، فيزياء احصائيه الا بغينا نقول. دونك هنا كنرمزوا ان 0 اكس لو نومبر دو نوايو اليتا انيسيال يعني عدد النويدات البدئيه في اللحظه 0، هذا هو لو نومبر سمينا ان 0 ديال اكس. ان اكس دو تي عدد النويدات اللي باقي ما تفتتش، لو نومبر دو نوايو ريستون تي ايكال 0 متبقيه يعني غير متفتته اللي مازال ما تفتتش. ان بريم سميتها ايكغيك دو تي هو عدد النويدات المتكونه، نومبر دو نوايو فورمي ياك. دونك هاد اكس اللي كان عندي باقي منه شي حاجه ديال اكس واللي تفتت راه ايكغيك، كندير نعرف انا شحال باقي ولا شحال تفتت. دونك هذا هو اللي غادي نقلب عليه. دونك هنا درت واحد لا مارك ملحوظه اللي درت هنا سي كو عدد النويدات المتكونه كيساوي عدد النويدات المتفتته. يعني الا كانت عندك هنا 100 وباقي لك 20 شحال تكون لك 80، يعني شحال تفتت 80. العدد اللي تكون هو العدد اللي تفتت، هذه شي حاجه لوجيك. مي الخطا اللي ما خصش يديرو ليليف هو هذا، لو نومبر دو نويو فورمي هو لو نومبر دو نويو ديزانتيغري. الا حسبت عدد النويدات المتكونه راه عدد النويدات المتفتته، مي الكتله ديالهم ماشي بحال علاش؟ باسكو ما عندهمش نفس الكتله الموليه، حيت هاد ان هادي هي لا ماس الكتله المتكونه فوا عدد افوغادرو على الكتله الموليه ديال ايكغيك، وهذه الكتله المتفتته
فوا ان ا على لا ماس مولير دو اكس، يعني هذه لا ماس فورمي وهذه لا ماس ديزانتيغري. On peut simplifier NA مع NA, on trouve que m'Y على M égale MX على M. Donc, puisque هذا لا ماس مولير ديال Y، الكتلة المولية ديال Y ما كتساويش الكتلة المولية ديال X، يعني الكتلة المتكونة تخالف الكتلة المتفتتة. M بريم s'il vous plaît، هنايا نسيت أنا M بريم، هنايا M بريم دو X وهنايا M بريم دو X وهنا M بريم دو X. دونك M بريم Y تخالف M بريم دو X، يعني كتلة النواة المتفتتة تخالف الكتلة النواة المتكونة. دونك هنا لو نومبر كينحافظ، العدد ينحافظ، كاينه اون كونسيرفاسيون ديال لو نومبر، يعني عدد النواة اللي كان عندي في الاول كيساوي عدد النواة اللي باقي، لو نومبر دو نوايو ريستون بلس لو نومبر دو نوايو فورمي. دونك عدد النواة اللي كان عندي في الاول هو عدد النواة اللي باقي بلس عدد النواة اللي تفتت، هادو متساويين في العدد. دونك شي حاجه لوجيك، شحال كان باقي، شحال كان عندي، شحال باقي، شحال تفتت، شحال كان عندي في الاول، شحال باقي، شحال تكون فورمي. مي لا ماس انيسيال اي ديفيرونت، كتخالف الكتله المتبقيه زائد الكتله المتكونه. دونك ماشي متساويين، ولكن الكتله البدئيه كتساوي الكتله المتبقيه زائد الكتله المتفتته. دونك لا ماس انيسيال ايغال لا ماس ريستي، الا بغينا نقولوا لا ماس ريستونت بلس لا ماس ديزانتيغري. دونك هذا نحداو راسنا في الكتل الله يرضي عليكم. دونك فرقوا بين عدد النواة المتكونة وعدد النواة المتفتتة، هادو قد العدد قد، ولكن كتلة النواة المتكونة تخالف كتلة النواة المتفتتة. دونك هاد لا لوا هي هادي لا لوا بروبابيليست. دونك ما غاديش نشرحو من جات باسكو ما مطلوبيش، نقدروا نبينوها من جات بيان سور انطلاقا من واحد المعادلة تفاضلية، ولكن حنا غادي نعطيوها لكم ديريكت هنايا. ان اكس دو تي عدد النواة المتبقية النومبر دو نوايو ريستون ايغال ان 0 اكس لو نومبر دو نوايو على ليتا انيسيال فوا اكسبونونسيال موان لومدا تي. دونك لومدا كتسمى الثابتة الإشعاعية ولا لا كونستانت راديو اكتيف. دونك من هاد العلاقة هادي اللي هي قانون تناقص إشعاعي لا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف، نقدروا نلقاو هاد القانون ديال التناقص الإشعاعي ولكن بدلالة الكتلة. جوست هنايا تعوض هادي ان بام فوا ان ا على لا ماس مولير، عاود هنايا ان 0 فوا ام ا على ماس مولير، تختزل تلقى هاد لا غولاسيون. دو ميم تا هادي لا ماس على لا ماس مولير هي لا كونتيتي دو ماتيير، هنا لا كونتيتي دو ماتيير. دونك هادي تستعملها ديريكت، باغ كونطخ هاد لي دو تبينهم. دونك انت قانون تناقص اشعاعي عندك هذا ان اكس دو تي ايكال ان 0 اكس اكسبونسيال مون لومدا. الا بغيت تخدم هادي خصك تبينها، بغيت تخدم هادي خصك تبين، مي خصك تعرف هادي شنو كتمثل. ام اكس دو تي هذه الكتلة المتفتتة، لا ماس ديزانتيغري، ماشي لا ماس برودويت، هذه لا ماس ديزانتيغري. هذا لو نومبر دو نوايو بلوتو، هذه الكتلة المتبقية، اسمحوا لي، هذه كتمثل الكتلة المتبقية. دونك لا ماس ريستونت هذه كونتيتي دو ماتيير دي سميتو دي، الا بغينا نقولوا دي ليشونتيون ريستون. دونك هذا اللي باقي، هذا اللي كان عندي في الاول اكسبونسيال مون لومدا تي. لومدا هي ثابتة إشعاعية اللي ديالها 6 سكوند موان 1. La relation بين lambda و T1 demi. T1 demi هو le temps de demi-vie. Donc lambda égale ln de 2 sur T1 demi. هذه كلشي كيعرف يبينها، خاصكم تعرفوا تبينوها، نبينوها في شي تمارين بيان سور. Donc T1 demi وشنو هو T1 demi؟ c'est le temps, c'est la durée nécessaire pour que la moitié des noyaux initialement présents dans l'échantillon soit désintégré. يعني هي المدة الزمنية اللازمة لتفتت نصف نواة العينة البدئية. وكنعرفوا باللي lambda égale لومدا هنايا ايغال 1 سور طو. طو سي لا كونستانت دو طون، ثابته الزمن. دونك نقدر نكتب هنايا هاد 1 سور لومدا نكتبها نكتب 1 سور طو، ونقول باللي تي ان دومي هي طو فوا الين دو 2. دونك طو هي الين دو 2 تي ان دومي فوا الين دو 2. هاد طو هي 1 سور لومدا. بوركوا؟ باسكو هاد لومدا راه عندها سكوند موان 1، دونك هي لانفيرس ديال واحد لو سميتو المقلوب ديال واحد لو طون اللي كتسمى كونستانت دو طون اللي هي 1 سور. دونك كيفاش كنديرو نحدوها تي ان دومي ولا لومدا مبيانيه؟ دونك هنايا غادي نهضر على لي غراف بوسيبل اللي ممكن انهم يطيحوا عندك. قبل غادي نهضر على النشاط الاشعاعي، لاكتيفيتي دان ايشونتيون راديو اكتيف. شنو هو النشاط الاشعاعي؟ كل عينه مشعه، يعني كل شاك ايشونتيون راديو اكتيف كيبقى يدير دي ديزانتيغراسيون خلال الزمن. دونك شنو هو النشاط؟ هو النشاط شحال هو لو نومبر دو ديزانتيغراسيون اللي كيدار
في لونيتي دو سكوند. دونك شي مرات يقول لك عرف. دونك هو عدد التفتتات خلال وحدة الزمن، سي لو نومبر دو ديزانتيغراسيون باغ يونيتي دو سكوند، يعني خلال واحد ثانية. دونك شنو هو هاد ا ديزانتيغراسيون؟ ملي كتقول تفتتات يعني تغير في عدد النويدات. دونك هي لا ديريفي دي دو ان سور دي دو تي، تغير في عدد النويدات خلال الزمن. و بويسكو هاد لو نومبر هذا كينقص اكتيفيتي بوزيتيف، دونك عندنا ان موان، بويسكو عدد النواه المتبقيه غادي ينقص. كل ما خلينا واحد العينه مشعه يعني ليشونتيون راديو اكتيف كيبقى لو نومبر ديالو ينقص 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 حتى يديزانتيغرا. دونك هاد لا ديريفي اي نيجاتيف، مع الموان غادي يولي ا بوزيتيف اللي هو اليونيتي ديالو البكري. دونك هاد ا من هنايا نقدروا نحسبوا لا ديريفي نلقاو ا ايغال لومدا فوا ان. دونك ا دو تي هي لومدا فوا ان دو تي. نقدروا نبينوا هاد لا غولاسيون حتى هي بحالها ا هي ا زيرو اكسبونونسيال لومدا تي تال كو هاد ا زيرو هي لومدا فوا ان زيرو. دونك هاد لي دو غولاسيون، هاد لي دو غولاسيون هادي ديال ان دو تي اكسبونونسيال موان لومدا تي اللي هو قانون التناقص الاشعاعي، لا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف، وهاد لا لوا داكتيفيتي راديو اكتيف قانون النشاط الاشعاعي، غالبا كنحسبوا بهم لو طون. يعني مثلا نقول لك حسب لي المده اللي تفتت فيها النص، ولا المده اللي تفتت فيها 70% ولا كذا ولا هادي. دونك لا ديوغي نقدر نلقى منهم سميتو دي فوا لو بورسونتاج. مثلا نقول لك شحال لو بورسونتاج ديال لو نوايو ريستون في واحد لانستون دوني. دونك شنو هو لو بورسونتاج؟ الا قلت لك اعطيني النسبه ديال النواه المتبقيه غتقول لي هو ان دو تي اللي باقي على ان زيرو. الا قلت لك شنو هو النسبه ديال النواه المتفتته اللي تفتت غتقول لي هو ان بريم دو تي على ان زيرو. دونك ديما النسبه، مثلا قال لك النسبه دونك لو بورسونتاج ديال لو نوايو ريستون غادي دير لو نومبر دو نوايو ريستون على ان زيرو. الا قال لك لو بورسونتاج ديال لو نوايو ديزانتيغري غادي دير ان لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري على ان زيرو. هذا هو لو بورسونتاج. دونك هنايا كيفاش نقلب على تي ان دومي ولا تو دابري لو غراف. دونك نبداو بلو غراف الاول اللي كنعرفو ان en fonction du temps اللي هو ان زيرو exponentiellement lambda t. c'est une fonction exponentielle décroissante. à l'instant 0 exponentielle de 0 كنعرفو بلي 1 fois n 0. دونك هادي n 0. pour déterminer t n demi كنعرفو بلي t n demi هي la durée pour que n de t égale n 0 sur 2. donc n 0 sur 2 اذا البروجيكسيون غادي نلقاو هنايا t n demi. دونك الا لقينا t n demi نقدروا نعرفوا لومدا، كنعرفوا بلي لومدا ايغال n de 2 على t n demi. و دو ميم هنا الا عطاونا هاد لا طونجونت هاد لا ديوري هادي هي طون، نقدروا نبينوها ماتيماتيكمون. راكو كديروا هادشي. دونك هذا سميتو المعامل الموجي، الكويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا طونجونت على انستون زيرو. نحسب لا ديريفي على انستون زيرو ونلقى بلي il passe par le point اللي لابسيس ديالو هو طو، لوردوني ديالو هو زيرو. شي حاجه فاسيل انت ما تحتاجهاش ماتيماتيكمون، انت جوست الا عطاوك لا طونجونت دير رسم لا طونجونت فين قاست هاد لا سامبتوت اللي هو لاكس دي زابسيس. هاد لا ديوري هادي هي طو. دونك الا عرفتي طو غتعرف لومدا هي ان سور. دوزيام غراف هو هذا. دونك الا عطاونا ان دو تي على ان زيرو، ان دو تي على ان زيرو الا جبنا هاد الان زيرو جبناه هنا لتحت، ان دو تي على ان زيرو تلقى لك اكسبونونسيال مون لومدا تي. سيتادير ان انستون زيرو اكسبونونسيال دو زيرو تساوي واحد، يعني ان دو تي سور ان زيرو ايكال 1. هي واحد وتجي هابط. دونك هنايا الا بغينا طو غادي عاود الا كانت عندك لا طونجونت في لانستون زيرو، دونك غادي تشوف مع لو بوين دانترسيكسيون مع هاد لا سامبتوت اللي هو لاكس دي زابسيس. هاد لو بوين دانترسيكسيون هاد لا ديوري هي طو. الا بغينا تي ان دومي هنا عندي 1 غادي نقسمها على جوج اللي هي 0.5. نمشي 0.5 بروجتي على لا كورب ماشي على لا طونجونت، على لا كورب ونسقط ونلقى تي ان دومي. هذا الدوزيام غراف. لو تروازيام غراف هو هذا. الا عطاونا ان 0 على ان، ماشي ان على ان 0. ان 0 على ان عطاتك اكسبونونسيال لومدا تي، يعني غادي تطلع الفوق. دونك الا عطاونا لو غراف بحال هكا لا ميم شوز. الانستون 0 اكسبونونسيال دو 0 شحال؟ واحد، يبدا من واحد ويجي طالع. الا عطاوك لا طونجونت هنا مرسومه غادي تكمل لا طونجونت. هادي هنا هي ناقص طو، هاد لا فالور باسكو لي نيجاتيف. دونك مع الموان طو هي تكون بوزيتيف بيان سور. دونك ولا بغينا تي ان دومي كنمشي لجوج. هاي علاش كتمشي لجوج؟ باسكو n sur n0 sur n égale à 2 égale à exponentielle. إلا كانت n0 sur n égale à 2 كي égale à exponentielle lambda t. إلا دخلت عليها ال ln غتلقى بلي ln de 2 هي lambda t. دونك كتمشي لجوج
تسقطها على هاد لاكور، تولي تسقطها هنا تلقى. بالنسبه لهاد المنحنى الرابع عندنا فيه ln de n 0 sur n en fonction du temps اللي هي une fonction linéaire. donc puisque c'est une fonction linéaire c'est-à-dire داله خطيه تقدر تكتبها على شكل ln de n 0 sur n. هذه هي لا فونكسيون ايغال واحد لو كويفيسيون ديريكتور اللي هو كافوتي اللي هو الكويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا دروات. دونك تقدر تحسبو بيان سور، تعرفوا تحسبوا لو كويفيسيون ديريكتور، تاخذ 2 بوين وتحسب الكويفيسيون ديريكتور. حنا ما خصناش كويفيسيون ديريكتور، هو ماشي يقول لك حسب الكويفيسيون ديريكتور في لا كيسيون، غادي يقول لك حسب مثلا لومدا ولا تي ان دومي. دونك انت غادي تقول ديما غادي تشوف الله يرضي عليك هاد لا فونكسيون هنا شنو هي اللي قلب عليها، قلب على ليكسبريسيون ديالها. من غتجيبها من لا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف. وماشي ديما عندك ln دو n 0 sur n، تقدر تكون عندك a0 sur a m0 sur m. انا درت هنايا غير ln 2، خدمت غير بال n عدد النواه المتبقيه مع سميتو n0، مي تقدر يكون عندك a0 على a دو t على a0 ولا a en fonction a دو t en fonction de a0 exponentiellement lambda t. يعني اللي صالح حنا بالنسبه ل n راه صحيح بالنسبه ل a ولا الكتله ولا لا كونتيتي دو ماتيير بحال بحال. دونك انا انطلقت من هذه n دو t هي n0 exponentiellement lambda t، بيسكو عندي n0 sur n هي اللي جبتها. دونك n0 sur n هي exponentielle lambda t ودخلت عليها ال ln. من دخلت ال ln على هذه ln دو n0 sur n ايكال lambda t. دونك هنا الله يرضي عليك هادشي ماشي هادشي كتفهمو انت. الا كان عندك هنايا ln دو n0 sur n c'est-à-dire immédiatement نتايا خصك تمشي تقلب على ليكسبرسيون ديال ln 0 sur n. دونك غنطلق من هاد لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف n0 sur n. تقول ليش ما قلبتش على n على n0؟ باسكو ما عنديش، عندي n0 sur n. دونك هي اللي نقلب عليها. دونك لقيت بلي هي لومدا تي. دونك دابخي هاد ليكسبرسيون هادي اللي هي بيسكو هادي جبناها من لو غراف حيت فونكسيون لينيير، وهادي جبناها من لا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف، غادي تقول بلي ك هي لومدا وتقدر تلقى تي ان دو. لو سانكيام غراف، سانكيام هو هذا. دونك الا كانت عندك ln دو n فونكسيون دو طون، دونك هنا غتشوف هادي سو فونكسيون افين، غتقول ln دو n سو فونكسيون افين يعني داله تآلفيه. ln دو n ايكال 4 t بلس b. هادي من جبتها غتجيبها من لو غراف. داكشي اللي راك تشوف لو غراف عندي اون فونكسيون افين ونقول ln دو t هي 4 t بلس b تيل كو ك هو المعامل الموجي كوفيسيون ديريكتور، و b هي هاد لا فالور يعني ان انستون زيرو. b هي هاد لا فالور اللي عندك. واخا دابا شنو غتمشي دير؟ غتقلب على ليكسبرسيون ديال ln دو n. غتقول n هي n0 اكسبونسيالمون لومدا تي دابري لا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف، وغتدخل عليها ديريكتومون ln حيت انت راك باغي ln دو n. دونك غندخل على هادي ln دو n، تبقى لينا ln دو 0 بلس ln دو اكسبونسيالمون لومدا تي. ln دو اكسبونسيال x هي x كتعرفوا هادشي في المات اللي هي موان لومدا تي بلس ln دو n 0. دونك هادشي ديال المات راكو تعرفوا لي ريلاسيون ماتيماتيك ديال ln و ليكسبونسيال راكو خريتو. دونك بار انالوجي بين هاد ليكسبرسيون هادي غادي نلقاو بلي لومدا هي موان ك، وهاد كا انت من غادي تحسبو غتلقاه نيجاتيف باسكو لا بونط راه هابطه. دونك مع الموان اللي راه هنا لومدا غتكون بوزيتيف، ماشي تشوف هاد لومدا تساوي موان كتقول لي هادي راه نيجاتيف، لا باسكو كا غادي يكون نيجاتيف مع الموان غتولي لومدا بوزيتيف. و بي هي ln دو n 0. دونك الا بغينا n 0 هي اكسبونونسيال دو بي، ندخل على هادي اكسبونونسيال هادي اكسبونونسيال، غادي نلقاو n 0 هي اكسبونونسيال دو بي. دونك لو ديرنيي غراف اللي بوسيبل يكون عندنا هو ln دو n على n 0. هنا خدمنا ln دو n 0 sur n، هنا ln دو n على n 0. وعاود دونك شنو غتمشي دير؟ غتقول هادي سي اون فونكسيون حتى هي لينيير، سيتادير ln دو n sur n 0 ايكال ك فوا تي. سمحوا لي هنايا ك فوا تي، ك فوا تي. دونك غادي تقول هادي تمشي تقلب على هادي من جبناها من لو غراف حيت سي فونكسيون لينيير داله خطيه، هادي داله خطيه دونك تساوي ك فوا تي. دونك غادي نمشي لليكسبرسيون اللي كنعرف n ايكال n 0 اكسبونونسيالمون لومدا تي. شنو عندك هنا؟ عندك ln دو n على n 0 هي اللي غتقلب عليها. غادي تجيب n 0 هنا تولي لك n على n 0 ايكال اكسبونونسيالمون لومدا تي ودخل ln. دونك ln دو n sur n 0 تعطيك موان لومدا تي. دونك لومدا هي موان ك، وهاد ك راها نيجاتيف، دونك مع الموان لومدا غادي تكون بوزيتيف. دونك هادو لي غراف لي بوسيبل يكونوا عندك. دونك هنا غروسو مودو في هاد لا بروميير بارتي في لا راديو اكتيفيتي خص ليليف يكون يعرف يتعامل مع لي كيسيون.
سيتادير خصو يعرف راسو اولا يعرف لا كومبوزيسيون دو نوايو بروتون نوترون دونك شحال لو نومبر دو بروتون شحال لو نومبر دو نوترون يعرف معنى النوكليون هي لا ماس ديال لي بروتون بلس لا ماس دي نوترون خص لي يعرف لي 3 تيب دو ديزانتيغراسيون الفا بيتا غاما شنو هي الفا شنو هي بيتا اللي هي بيتا بلس بيتا موان شنو هي غاما هادو خصنا نعرفو من بعد من كنولي نهضر له على ان اشونتيون راديو اكتيف يعني عينه اللي غادي تفتت خصو يعرف يفهم يدير دي شيما الله يرضي عليه دونك ها ليطا انيسيال شنو كان فيها ها ليطا انترميديير شنو فيها في الانستون تاعو شنو عندي يعني شحال لو نومبر دو نوايو اللي باقي انستون شحال لو نومبر دو نوايو اللي ديزانتيغرا شحال لو نومبر دو نوايو اللي تفورما اللي تكون دونك شحال تكون شحال تفتت شحال باقي شحال كان عندي في ليطا انيسيال ولي ريلاسيون بيناتهم دونك يعرف خصك تعرف تبين العلاقه اللي هي لومدا ايكال ان 2 سور تي ان دومي غادي نبينوها في تمرين وراها تكون دايرها في الكور سيرمون راك تعرف ديرها دونك تعرف تحدد لومدا ولا تو ولا تي ان دومي دابري لي غراف هما عندك 6 تاع لي غراف هما اللي كاينين هما اللي تقدر تطيح فيهم العلاقات اللي عندك اللي هما قانون تناقص اشعاعي لا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف ان دو تي ايكال ان 0 اكسبونونسيالمون لومدا تي ولا قانون النشاط الاشعاعي ا دو تي هو ا 0 اكسبونونسيالمون لومدا تي هاد لي دو لوا تقدر تخرج بهم لو طون سوفون لو طون ولا دي فوا لو رابور يعني النسبه ديال النواه اللي باقيه النسبه اللي تفتت النسبه دونك الا عرفت تخدم هادشي راه هادشي اللي غتلقى سوفون واحد 80% 90% في لي زيكزارسيس ديالك